تمرين رقم 1، انشر ما يلي: A يساوي 5 ناقص y الكل أس 2، B يساوي 3 زائد x الكل أس 2، C يساوي 5 ناقص 3 x عامل ل5 زائد 3 x، D يساوي 1 ناقص x الكل أس 2 عامل ل1 زائد x الكل أس 2. هذه غادي تكون شوية صعيبة، هادو ساهلين، هذه غتكون شوية صعيبة، ماشي صعيبة ولكن غادي تجيكم ساهلة. E يساوي 4 زائد 2 x الكل أس 2 عامل ل5 x زائد 3 الكل أس 2. مزيان، غادي نبداو الحل ديالنا. الا شفنا مزيان في هذه راه متطابقة هامة رقم 2، باش كيكون عندنا A ناقص B الكل أس 2 قال لك يساوي A أس 2 ناقص 2 A B زائد B أس 2. إذا غنطبقوا القاعدة ديالنا، يساوي 5 الكل أس 2 ناقص 2 مضروبة في 5 مضروبة في y زائد y الكل أس 2. مفهوم؟ يساوي 5 أس 2 اللي هي 25 ناقص 10 y، 2 في 5 هي 10 زائد y أس 2. إذا هذا هو النشر ديال هاد التعبير ديال A. ندوزو دابا ل B. ل B كتبان لينا عبارة عن متطابقة هامة رقم 1 اللي فاش كتكون عندنا A زائد B الكل أس 2 يساوي A أس 2 زائد 2 AB زائد B أس 2. غنطبقوها اللي هي 3 أس 2 زائد 2 مضروبة في 3 مضروبة في x زائد x الكل أس 2 يساوي 3 أس 2 هي 9 زائد 6 x 6 x زائد x أس 2. إذا هذا هو النشر ديال B. دابا غادي ندوزو لل C. ال C عبارة عن متطابقة هامة رقم 3 اللي كتقول لك A ناقص B عامل ل A زائد B يساوي A أس 2 ناقص B أس 2. نطبقوها، يساوي 5 أس 2 ناقص 3 x الكل أس 2. 5 أس 2 يساوي 25، 3 أس 2 هي 9، x أس 2 هي x أس 2. إذا هذا هو النشر ديال C. دابا غندوزو لهادي. إذا هذا اش كيساوي؟ هي 1 ناقص x الكل عامل ل 1 زائد x، كلشي غديرو أس. اش قلنا؟ فاش كيكون عندنا A أس 2 مضروبة في B أس 2 يساوي A مضروبة في B الكل أس 2، راه هي هادي ها A ها B. مفهوم؟ دابا اش كيبان لكم هادي؟ هادي هي متطابقة هامة رقم 3. مفهوم؟ اش كتساوي لينا؟ كتساوي لينا 1 أس 2 ناقص x أس 2 الكل أس 2، هادي راه باقي دابا يساوي 1 أس 2 اللي هي 1 ناقص x أس 2 الكل أس 2. اشنا هي هادي؟ هذه هي متطابقة هامة رقم 2 اللي هي هادي A ناقص B الكل أس 2، ها هي A ناقص B الكل أس 2. إذا غادي نديرو ليها النشر ديالها حتى هي كتساوي 1 ناقص 2 في 1 في B اللي هو x أس 2 زائد x أس 2 الكل أس 2، حيت هذا هو دابا B x أس 2. إذا الكل أس 2 يساوي 1 ناقص 2 x أس 2 زائد x أس 2 الكل أس 2 هي x أس 4. مثال، إلى عندنا A أس B الكل أس C يساوي A أس B في C. مفهوم؟ إذا 2 في 2 هي 4، داكشي اللي زدت 4. هادي غادي نخليكم نتوما تقادوها وغادي تعطيوني الجواب في les commentaires ديال هاد الفيديو باش نناقشوا الجواب اللي غادي تعطيو ليا، صافي، باش نشوف واش فهمتوا ولا لا. واللي شاف راسو كيستافد من هذا المحتوى ما ينساش يبارطاجيه مع صحابو باش حتى هما يستافدوا، وما ينساش يدعمنا ب j'aime بواحد commentaire زوين. ان شاء الله، باش نحاولوا حتى حنايا باش تحفزونا نستمروا في هذا النوع ديال هاد الفيديوهات التعليميه. وان شاء الله في الاخر ديال هذه السلسلة بغيت نسمع كل شيء يقول لي الرياضيات راه ساهله. مفهوم؟ تلاقاو في فيديو اخر، الى اللقاء.